حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. فلنذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر، ثم نصلي المغرب. فلنذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر، ثم نصلي المغرب. وبعدها العشاء، وبعدها العشاء، ونختم صلاتنا بالحمد والثناء، بالحمد والثناء. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة يا إخوة الإيمان، قد أمر الإنسان. قد قامت الصلاة يا إخوة الإيمان، الله في علاه. قد أمر الإنسان أن يعبد الإله ويطلب الإحسان. حي على الصلاة.